صباح الورد على حبايب قلب مروة من جو. أنا النهاردة حبيت أخدكم معايا في روتيني اليومي بتاع شغلي عشان تعرفوا أنا بعمل إيه. بس قبل أي حاجة بقى عايزاكوا تضغطوا لايك أو قلب وتعليق حلو منكم عشان أعرف مين بيحبني وبيشوف فيديوهاتي. ده كان الشبت بابا بيجيبهولي كل يوم الفجر، واللبن طلعته من الفريزر وغليته. دي كانت الكيكة، عاملاها للولاد قبلها بيوم بالليل بشوكولاتة عليها صوص شوكولاتة تحفة جدا. غليت اللبن سبته برد شوية، حطيت معاه عليه 3 معالق زبادي ومعلقة عسل أبيض. طب ليه كده يا مروة؟ عشان أنا عندي قرحة معدة، فطبيعي لازم أكلي كله هيبقى بالطريقة دي، وده اللي أنا عايشة عليه يعني. عملت بقى كوباية الزبادي ومعاها قطعة كيكة كده على السريع، وسميت وصليت على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ودخلت بقى علشان أشوف شغلي. طبعا كل اللي متابعني عارف ان انا شغلي 3/4 في المحاشي. كان النهاردة عندي اوردرات محشي ما شاء الله، الله اكبر، كمية كبيرة. فبابا بقى جاب لي الكرنب والشبت زي ما انتوا عارفين الفجر. بدأت ان انا ولعت على المية وبدأت اقطع الكرنب. طبعا الاخضر بشوف منه الحلو باخده والوحش برميه. المية غلت، نزلت بالكرنباية زي ما انتوا شايفين كده على وشها، وبعدين قلبتها وابدأ بقى ان انا اطلعها كده واحدة واحدة. عايزة اقول لكم ان الحركة دي يعني صوابعي بتحرقني جدا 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 في الحركة دي والله، بس كله يهون عشان خاطر عيون، عشان انتوا عارفين انا بحبكم قد ايه. لو وصلتوا لحد هنا بقى اضغطوا لايك وتعليق حلو منكم، دعوة حلوة، ربنا يخليكم ليا يا رب ولا يحرمني منكم ابدا. طبعا كان كل ما اطلع دور باخده احطه تحت الحنفية، اشطفه بالمية البيضة واحطه بقى في البستلة التانية علشان يصفي ميته، عشان ابدأ ان انا اقطع. شايفين الورق طالع ازاي؟ ما شاء الله. دي طريقتي في ان انا اسلق الكرنب، لاي حد يحب يسلق الكرنب في بيته. طبعا بدأت ان انا اقطع بقى، سبت الكرنب لما صفى ميته خالص، كنت عملت قطعت الشبت وعينته في الفريزر وخدت اللي انا عايزاه منه. ابدا بقى ان انا اقطع الكرنب في اللي هيطلع مسلوق وفي اللي انا هستعمله في شغلي عشان هيطلع مطبوخ جاهز. ديت بقى كانت الخلطة بتاعت التسبيكة المحشي. بصل اتبل كده صفار وعليه البهارات، ومعاه قطعة صغيرة خالص من الفلفل الأخضر الحامي، وانزل عليها بالطماطم. مجرد ما تتسبك بطفي عليها وبحط الرز والشبت وحبة زيت صغيرين برضو عشان يبقى الرز مفرفر كده، وابدأ بقى ان انا احشي واولع عليه. وده كان شكل المحشي بعد طبيخه، ما شاء الله بألف هنا. بينزل كده حاجة كده مفرفرة يا جماعة،